رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام. فدموعنا بخدودنا رقراقة، تسقي قلوبا زانها إسلام. تسقي قلوبا زانها إسلام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان في